اكو عرب بالطيارة. ركبت مع ناس جوا طيارة حربية، شلة شباب وبنات عددنا كان 100. نطيت انا بمظلة، نزلت انا بجزيرة، لأجمع كل سلاح واحضر الذخيرة. ناس ما بعرفهم ولا حتى بيهموني، لانه هم الواحد فيهم يبقى حي ويقتلوني. احنا بساحة البابجي، هاي الساحة الغدارة، يني ابقى فيها رابح او نموت بخسارة. احنا بساحة البابجي الاولى بالصدارة، نداء للجميع اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة البابجي الاولى بالصدارة، نداء للجميع اكو عرب بالطيارة. حتى ظل عايش فيها جوا الجزيرة المعزولة، لازم اذبح لازم اقتل واتصدر بسهولة. هذه ساحة الببجي كل ما فيها تتقلص، حتى تطلع منها عايش من كل واحد تتخلص. انت مش نازل تمزح، انت بساحة قتال، للمكان اللي قدامك اضرب بدون جدال. كله اللهم نفسي، كل واحد همه حاله، طخ ويقتل ما بيهمه اي واحد يجي بباله. احنا بساحة البابجي الاولى بالصدارة، نداء للجميع اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة البابجي الاولى بالصدارة، نداء للجميع اكو عرب بالطيارة. انا احمد العالي بالببجي اعمل اكشن، ما يهزني اي سلاح كلاشين كوف او بمبكشن. شوفوني اي جروب بالببجي وقف ضدي، اخوكم احمد العالي يعشق التحدي. احنا بساحة البابجي الاولى بالصدارة، نداء للجميع اكو عرب بالطيارة. احنا بساحة البابجي الاولى بالصدارة، نداء للجميع اكو عرب بالطيارة.